كيفاش دير اكثر من 10 حتى ل 20 مليون في الشهر بلا راس المال، بلا خبره، بلا مهاره، بلا ديبلوم، بلا والو. بقى معايا باش تعرف اكثر. في الفيديو ما قبل الاخير اللي هو هذا كيفاش دير الفلوس وانت طالب، كنت هضرت لكم على واحد المهنة اللي مطلوبه بزاف حاليا واللي قليل اللي عارفها واللي بزاف ديال الناس كيديروا منها الزبابل ديال الفلوس، واللي ممكن حتى انت تكون واحد منهم. الناس اللي تفرجوا في الفيديو واش عرفتوني على ايش كنهضر؟ كنهضر على ال UGC content. شنو هو هذا ال UGC content؟ كيفاش دير منه فلوس وكيفاش تبداه بلا راس المال بلا والو، وبزاف ديال الاسئلة اللي حاليا كيدوروا لك في راسك واللي محتاج ليهم اجوبه. هذا الشيء كله غادي نجاوبوا عليه ب les détails في هذا الفيديو. mais قبل بغيتك تخلي لي واحد like كبيرة باش هكا تشجعني انني ندير لكم فيديوهات بحال هذا الشكل ونكون actif معكم اكثر في القناة. و bien sûr الناس اللي عزيز عليهم المحتوى اللي كنقدم ما تنساوش تخليو لي واحد القلب في خانه التعليقات. ندوزو دابا المعقول. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هو ال UGC content والمعنى ديالو، كيفاش تبدا ال UGC content وتولي UGC creator، وفين وكيفاش تقلب على خدمة باش تخدم ك UGC creator وتخلص فلوس كثيرة. و bien sûr هذا الشيء كامل كيف ما قلنا تقدر تبداه بلا ريال بلا جوج. نبداو دابا بال partie رقم واحد اللي هي شنو هو ال UGC content. ال UGC هو اختصار ديال user generated content. ال UGC باختصار هو واحد النوع ديال المحتوى اللي كينتجو واحد الشخص عادي بخصوص les produits او les services، فين كيعطي الراي ديالو بخصوص واحد le produit X وكيقول لك مثلا كيفاش داك le produit عاونو انه يحل واحد المشكل. يعني بحال مثلا تجي عندك واحد la marque وتعطيك les produits ديالها، وفي المقابل تدير ليهم واحد الفيديو اعلاني فين كتهضر فيه على le produit وكتستعملو وكتقول الفوائد ديالو وكتنصح الناس انهم يشريوه حيت مثلا كيحل واحد le problème X. و bien sûr هادشي كامل كتخلص عليه على حسب شحال اتفقتي مع ال brand او لا على حسب بشحال انت كتخدم les vidéos. ال UGC content ما كيكونش غير على شكل فيديو فقط، mais كيقدر يكون على شكل تصويره، texte، review، audio الى اخره. علاش هاد النوع ديال الفيديوهات ولا عليهم طلب كثير من طرف الشركات و les marques؟ حيت ببساطة الاشهارات او الفيديوهات التقليدية اللي كيكونوا مصوبين بال voice over وكيبانوا احترافيين واللي من الدقة الاولى كيبان اشهار، تحرقوا في السوق وما بقاتش عندهم فعالية وما بقاوش كيجيبوا نتائج زوينة بحال الفيديوهات UGC. يعني حاليا الاشهارات UGC هو اكثر واحد كيجيب résultat زوينة. علاش؟ حيت الناس كيتيقوا الراي ديال واحد الشخص اللي عادي بحالو بحالهم، فين كيعطي الراي ديالو بخصوص واحد le produit اللي هما كيكونوا intéressés به وباغيين يشريوه. donc فاش كيشوفوا واحد الشخص عادي كيهضر على داك le produit وكيعاود التجربة ديالو بخصوص داك le produit و les résultats ديالو واش كانت زوينة او لا لا، هنا automatiquement كيقدر يتخذ القرار واش داك le produit X صالح ليه او لا لا، وهنا automatiquement كيكون البيع كثير. واحسن حاجة في هذه المهنة هو انك ما كتحتاجش يكون عندك des pages في les réseaux sociaux او اللي يكونوا عندك followers، حتى حاجة من هذا الشيء. كل ما كتحتاج هو انك تقاد واحد الفيديو لواحد le produit X اللي محتاجه واحد la marque X اللي كتكون مثلا خدام معاها، وصافي فاش كتقاد داك le produit كتعطيه ليهم وهما اللي كيتكلفوا كيمشيو كيقلبوا على الناس اللي مهتمين بداك le produit وكيطلقوا ال ads لداك الفيديو اللي انت عطيتي ليهم باش هكايا كيقدروا يشهروا ال produit ديالهم ويجيبوا المبيعات. donc انت هنا المهمة ديالك الوحيدة هو انك دير واحد الفيديو كتهضر فيه على le produit كتستعملو كتنصح الناس انهم يشريوه، done. هذه هي المهمة ديالك الوحيدة. واش يقدر اي واحد يبدا ال UGC content؟ ممكن، ولكن بشرط. خاصك اولا تكون عندك فكرة على ال UGC content، شنو هو، كيفاش كيتخدم، وشنو العناصر الضرورية اللي خاصهم يتوفروا في الفيديو UGC. خاصك تكون مرتاح قدام الكاميرا وما خاصكش تكون من النوع الحشومي، وخاصك تكون شخص قادر يبدع وقادر يفكر خارج الصندوق. حيت هنايا فاش كتقاد واحد الفيديو، فراك بطريقة غير مباشرة كتكون كتنافس مع واحد الناس اللي كيقدموا نفس ال service ديالك اللي حتى هما UGC creators. donc هنايا كيخصك تقاد الفيديوهات بواحد الطريقة اللي تكون مختلفة واللي تكون كتبان فيهم طبيعي واللي تكون قادر بالهضره ديالك تقنع الناس باش ياخذوا. ياخذوا داك le produit وتجر الانتباه ديالهم، وبزاف ديال الحوايج واحد اخرين. منين غتعلم هذا الشيء ومنين غتاخذ فكرة على les vidéos UGC كي دايرين وكيفاش كيتخدموا، دخل ال TikTok Ad Library وتما غادي تلقى بزاف ديال les vidéos اللي كلهم UGC، ودوز على هذوك les فيديوهات كاملين، حللهم واحد بواحد وركز ليا مزيان على les vidéos اللي كيكونوا فيهم ال likes بزاف واللي كيكون عندهم CTR طالع، حيت هادو كيكونوا فيديوهات ناجحين وقدروا يجروا الانتباه ديال داك الجمهور المستهدف وقدروا انهم يخليو داك الجمهور engagé معاهم. donc هاد الفيديوهات هادو اللي كيكونوا ناجحين حاول تحللهم وتقيد عندك les points forts اللي بانوا لك تما، باش هكايا كتقدر تعرف شنو هما المكونات ديال ال UGC وكيفاش كيخصو يتخدم وكيفاش كيكون. donc مباشرة مور هاد الخطوة ومن بعد ما غتشوف بزاف ديال les vidéos غادي تكون وضحت لك الفكرة على ال UGC content كيفاش داير. donc ثاني خطوة خاصك دير هو تدخل اليوتيوب وتقلب على ال UGC content، تحاول تفهمو، تعرف شنو هما الانواع ديال ال UGC content، كيفاش كل نوع كيتخدم وشنو العناصر اللي خاصك تحترم فيه الى اخره. donc الا درتي غير هاد القضية غادي تكون قادر انك دير شي حاجة اللي différent على الاغلبية واللي غادي تعجب les clients potentiels ديالك واللي شحال من واحد غادي يبغي يخدم معاك، حيت كمان واحد عارف ال UGC content وعنده فكرة عليه وكيفاش خاصو يتخدم، ماشي بحال واحد ما عارف والو على ال UGC وغير غادي وصافي. OK، دابا قريتي على ال UGC content، درتي استسقاء البصري والفكري من TikTok Ad Library ويوتيوب وجوجل الى اخره. دابا جات المرحلة ديال التطبيق، كيفاش غادي دير التطبيق وكيفاش داك الافكار كاملين اللي شفتيهم في TikTok Ad Library واللي قريتي عليهم واللي شفتيهم في يوتيوب الى اخره، كيفاش غادي دير تطبق هذا الشيء وانت ما عندك لا client لا جوج، يلاه بادي في ال domaine، ما عندك لا تجربه لا والو، وكيفاش توجد واحد ال portfolio ديالك اللي فيه des exemples على الخدمة ديالك، باش هكايا الا لقيتي شي client وقال لك خاصني ضروري نشوف الخدمة ديالك عاد باش نقرر واش نخدمو انا وياك او لا، وانتيا هنايا غادي تشوكا اولا غادي تخلع تقول OK ما عنديش انا des exemples وكذا، وكيفاش غادي نقدر نقنع ال client وانا ما عندي لا exemple لا والو. هادشي كله عنده الحل وغادي تقدر ديرو بلا ريال بلا والو. غتوجد ال portfolio ديالك وغتدرب ودير كلشي de A à Z غير من دارك بلا والو. كيفاش؟ بقى معايا. اي دار كيف ما كانت كتكون عامرة ب les produits في جميع المجالات، سواء ال cosmétique، الطبخ، مهم اي حاجة، الدار ديالكم راه عامرة ب les produits، حل غير ثلاجتكم غتلقى فيها عرمه ديال les produits. مهم نتايا الغرض ديالك هنا هو انك غادي تعزل واحد le produit X، غادي تعزلو من داركم. مهم نتايا شوف le produit اللي بغيتي تخدم عليه، هذاك le produit اللي بين يديك غادي تحاول انك تدرسو، يعني غادي تشوف داك le produit شنو المشاكل اللي كيحل، علاش الناس خاصهم يشريوه وشنو المنافع ديالو. من بعد غادي تقلب على الفكرة باش غادي تبدا الفيديو الاعلاني ديالك انطلاقا من داكشي اللي شفتيه في الاول، يعني غادي يعني بحال غادي تحط واحد ال plan كيفاش نتايا هاد الفيديو بغيتي تخدمو de A à Z، من البداية ديال الفيديو حتى الاخر ديال الفيديو نتايا كيفاش كت imaginer ه خاصو يكون وشنو تقول، يعني السكريبت اللي غادي تقول على ال produit، كيفاش دير تقنع ال client باش ياخذ داك le produit ويشوف فيه potentiel انه صالح ليه الى اخره. donc فاش توجد هادشي هذا غادي تنوض غادي دير التطبيق، غادي تحط قدام التليفون ديالك وغادي تحاول تبقى تصور كل خطره. Bien sûr غادي دير اغلاط، غادي تكون متوتر في الاول حيت ما عندكش تجربه الى اخره. Bien sûr هادشي راه غتكون بوحدك، راه ماشي مشكل انك تغلط، وهكا غتبقى تحاول المرة الاولى الثانية الثالثة حتى تطيح في داك ال version اللي نتايا كنتي كتخيلها على الفيديو كيفاش خاصو يكون. وهكايا غادي تكون درتي التطبيق، تدربتي و en même temps وجدتي واحد النماذج اللي تقدر توريهم لل client ديالك. و bien sûr غتبقى تكرر هاد العملية على بزاف ديال les produits بطرق مختلفين الى اخره حتى تطلق وتولي كتجيك الخدمة سهلة ويوليو عندك الافكار وتكون مرتاح في الخدمة الى اخره. و bien sûr راه حتى شي حاجة ما صعيبة، خاصك تدور غير داك العجلة الاولى ومن بعد الامور كتولي ميسرة. دابا ها انت درتي هاد الشيء كامل، دابا خاصك فين تقلب على خدمة وفين تلقاها. OK، دابا وجدتي ال portfolio ديالك، يعني وجدتي واحد الملف اللي فيه النماذج ديال الخدمة ديالك. دابا غادي تشمر ليا على دراعك وغادي تنوض، غادي تمشي les réseaux sociaux وغادي دير واحد البحث معمق وغادي تقلب ليا على les marques اللي يلاه بادين، يعني startups، ال business owners اللي كيكونوا يلاه بادين في السوق، يعني ماشي قدامين بزاف. هادوك غادي تجمع بزاف ديال الناس. المهم نتايا اختار ال domaine اللي عاجبك، سواء ال cosmétique البنات او المهم صيفط للناس اللي غادي عندهم potentiel انهم يخدموا معاك، وغادي تكتب لهم واحد ال message اللي فين غادي تهضر على les services ديالك وكيفاش انت غادي تقدر تعاونهم باش تقدم لهم واحد الخدمة وتعاون ال business ديالهم انهم يزيدوا لقدام الى اخره. وواحد الحاجة خاصك ديرها في راسك فاش تكون كتكتب واحد ال message لواحد ال client X، ما تحاولوش من الاول داك ال message تقيا ليه كلشي، يعني تقول ليه كلشي de A à Z من الاول حتى الاخر، تعطي ليه النمرة ديالك اولا فين يتواصل معاك، تقول ليه الاثمنه، تعطيه les exemples ديالك، everything. راه فاش كتعطيو كلشي من الاول صافي ما بقاش عنده شي سبب انه يتكونتاكتا معاك او لا يسولك او لا يجاوبك حتى. donc نتوما الغرض ديالكم هو تقولوا الاساسيات في داك ال message، يعني ضروري تعرف راسك شكون انت، شنو les services اللي كتقدم، علاش اختاريتيهم هما بالضبط، شنو la valeur اللي غادي تزيد لهم في ال business ديالهم. وخاصك تنتهي بواحد السؤال او لا بشي حاجة مبهمة اللي غتخليهم تضغط عليهم انهم يجاوبوا على ال message ديالك ويكون عندهم فضول انهم يهضروا معاك. بحال مثلا تقدر تسالي ال message ديالك: راه عندي des exemples على الخدمة ديالي، الا كنتو intéressés صيفطوا لي message وانا غادي نصيفط لكم بعض من النماذج ديال الخدمة ديالي. donc هنايا كتخلي ليه واحد القوس مفتوح ديال انه يبغي يتكونتاكتا معاك وتكون عنده الفضول باش انه يبغي يزيد يهضر معاك ويعرف عليك اكثر. وواحد الغلط اللي الاغلبية ديال الناس كيديروه واللي انا كيوصلوني des messages اللي فيهم هذا الغلط اللي غادي نقول لكم، هو ما عمركم ديروا واحد ال message، يعني تكتبوا واحد ال message كنقولوا ليهم template، تكتبوا واحد ال message وهذاك ال message غتهزو وغتفرقوا على les marques كاملين اللي نتايا باغي تخدم معاهم. هنايا attention، هاد القضية هادي كتهرب بزاف ديال les clients وكتخليك نتايا تخسر بزاف ديال الفرص، حيت خاص les messages ديالك يكون personnalisé على حساب كل brand وكل client، حيت كل واحد و الحاجة اللي كتميزو وكل واحد les besoins ديالو. يعني قبل ما تكتب ال message لداك la marque اللي انت intéressé تخدم معاها، خاصك اولا دير عليها واحد ال recherche، تعرفها هي شكون، شنو محتاجه، علاش تقلب علاش في نظرك هي محتاجه واحد UGC creator، وتكتب ليها واحد ال message اللي يبان personnalisé واللي تبين بانك انت مهتم بهم وانك انت باغي تعاونهم في ال business ديالهم، باغي تزيد لهم واحد la valeur ajoutée، يعني كتعطيه هذا ال vibe هذا. اما فاش كتهز واحد ال message copier coller كيف ما عطيتيه لهذا كتعطيه لهذا، راه vraiment الحظوظ ديالك كاملين كتنزلهم لل zéro. بحال شحال من خطره شحال من واحد كيصيفط ليا مثلا message وكيكون مثلا داك ال message باين انه صيفطو ل10,000 واحد بحالي. وباش كتعرفها، بحال مثلا كان وصلني واحد الخطرة message ديال: السلام خويا، نتمنى تكون بخير وعلى خير، حنايا واحد l'agence كنقدموا الخدمة ديال فلان فلانيه فلان فلانيه. donc هنايا من البداية راه داير غلط فادح اللي هو قال لك السلام خويا، واش شافني بالشلاغ ما نعرفت. المهم هذا هو ال message اللي بغيت نوصل لكم. فاش تبغيو ديروا ال prospecting مع ال clients ديالكم، حاولوا تاخذوا واحد الوقيت من النهار ديالكم وتكتبوا واحد ال message personnalisé باش هكايا يكون عندكم حظوظ كبيرة باش تلقاو ال client. و bien sûr تقدر تدفع حتى les agences ديال digital marketing، تدفع لهم CV ديالكم comme quoi انت UGC creator، وهكايا راه bien sûr الا دفعتي بزاف ضروري واحد منهم او لا جوج غادي يجاوبوك وغادي يقبلوا يخدموا معاك، حيت اصلا راه كاين واحد ال manque كبير. في الناس اللي كيخدموا هاد الخدمة هذه. او لا تقدر ايضا تحط les services ديالك في les plateformes بحال Fiverr، Upwork، Freelancer او لا حتى خمسات. وبالنسبة للثمن، bien sûr في الاول انت كمبتدئ مازال ما عندك لا خبره لا حتى شي حاجه، طمع انك تخدم تلقى بعدا ال client الاول باش هكايا تبدا الخدمة ديالك في السوق. يعني ما تطمعش بزاف، و bien sûr ما ديرش واحد الثمن اللي غيضرك حتى انت ويضر المجهودات ديالك. دير واحد الثمن اللي معقول، وفاش تكتسب الخبرة وتولي عارف راسك اش كدير الى اخره، داك الساعات دير الثمن اللي باغي نتايا وخدم مع les marques اللي باغي انت. وباش تكون UGC creator راه ما غاديش ياخذ منك بزاف ديال الوقت، راه تقدر في الشهر الاول تلقى client اللي تخدم معاه، حيت راه كيف ما قلت لكم هذا ال domaine هذا فيه واحد ال manque كبير. يعني خاصك غير تنوض تجمع راسك، تقرا شي شوية على ال UGC content، دير داكشي اللي قلت لك وصافي تبدا تقلب على les clients و facilement غادي تلقاهم. واش ال UGC content يقدروا يديروه الدراري والبنات او لا غير البنات بوحدهم؟ شوفوا، ال UGC content يقدروا يديروه الدراري ويقدروا يديروه حتى البنات. علاش؟ حيت كاينين des produits اللي كيخص البنات هما اللي ماركيتيو ليهم وهما اللي يديروا ال UGC content لداك les vidéos، حيت الجمهور كيكونوا البنات هما الجمهور المستهدف. و bien sûr كيكونوا عاوتاني des produits ديال الدراري اللي مستهدفين للدراري، donc هنا ما كيصلحش البنات هما اللي ماركيتيو لداك le produit. donc هنايا كيخص دري هو اللي يدير واحد ال UGC content على داك le produit X، حيت الجمهور المستهدف كيكون هو الرجال. donc سواء كنتي بنت او لا دري ما كيهمش، المهنة راه الطرفين بجوج، donc هنا كاين تكافؤ الفرص. donc كان هذا هو الفيديو على ال UGC content. نتمنى تكون وضحت لك الفكرة وليتي دابا عارف اكثر شنو هو هذا ال UGC content، كيفاش تخدمو وفين تلقى خدمة الى اخره. Bien sûr الا كان مازال عندك شي سؤال اللي ما تطرقتليش في الفيديو خليه ليا في خانه التعليقات، راني كنقرا les commentaires ديالكم، فاش غادي نلقى الوقت غنجاوبكم. و bien sûr الا كنتي كتعرف شي واحد اللي صالحه ليه هاد المهنة ما تنساش تبارطاجي معاه المعلومة ودير فيه هاد الخير. وإلا وصلتي حتى لهنا bien sûr خلي لي like و done في خانه التعليقات. واذا كنتي جديد في القناة مرحبا بك، قبل ما تنضم لينا دخل القناة شوف المحتوى، الى عجبك انضم للعائلة ديالنا وفعل الجرس باش يوصلوك فيديوهات بحال هذا الشكل. ومن غير هذا الشيء تهلاو.